أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم يا أرحم الراحمين يا الله. يا هنان يا منان يا أرحم الراحمين يا الله. يا قادر يا مقتدر يا أرحم الراحمين يا الله. يا منيع يا سميع يا أرحم الراحمين يا الله. يا طاهر يا مطهر يا أرحم الراحمين يا الله. يا بعيد يا قريب يا أرحم